وخلت لي مساج. اي. وحبت لي. خوش. اي، بس شنو بعد؟ شو تقولي لها؟ اقول لها ساعديني. اي، شكرا. رشرش. شنو؟ شكرا حبيبتي هي. اي. رشرش. حلو. ورده. ترجعي لها مرة ثانية؟ صديقتي، اي. اي. والله. هدرتك؟ اي طبعا. يقولون بديها اشتغلتك. اي. ما خلت العاملات يشتغلن. اي. طبت وياك الحمام. اي، هي سبحتني. والعباس. ايه، لبستني هذا المال، هذا تليفوني. اي. راب. ايه. وين ملابس جدتك؟ ذبيتين، ما اريد انهن. ليش؟ انا لما وسوي خبطتها حطيتها بعيني قسمي. وحتى قنعتها تقريبا، انا اتخيل ساعة ونص اقنعها بس الزم شعرها. طبعا انا ما استنكفت، اشتغلتها بيدي رغم الموظفات اللي عندي ورغم الجنسيات اللي عندي، انت تعرف يعني، بس انا قررت انه اشتغل لها بيدي وانظفها حتى الكل من يشوفني ما راح يستنكف. يعني شو اقول لك انه انت المديرة وما يصير، وهم حكوا ما يصير احنا.